سلام الله عليكم. اليوم جبت لكم واحد الفيديو اللي غادي يخليكم مشدودين من الاول حتى الاخر. جريمة اختطاف فتاة في الدار البيضاء، مطاردات، شبكة سرية وتحقيقات معمقة من الشرطة القضائية la BG باش تكشف الغموض. واش عرفت شكون كان المسؤول على هذا الاختطاف؟ كيفاش الشرطة العلمية استعملت كل دليل صغير باش توصل للحقيقة؟ شنو كانت المطاردات والتفاصيل اللي صدمات الجميع في الحي؟ هاد الفيديو فيه كل التفاصيل: شهادات الجيران، كاميرات المراقبة، التحليل الطبي واللقطات اللي ما شفتوهاش من قبل. كل خطوة في التحقيق كتشوقك أكثر. إذا بغيتي تعرف الحقيقة كاملة وتعيش لحظة التشويق، ما تنساش تضغط على الفيديو وتبقى معنا حتى الاخر، وخلي لي في التعليقات كلمة كملتها باش نعرف شكون تابع القصة كاملة. وإلا عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، اشترك في القناة وشارك الملاحظات ديالك على نوع الجرائم اللي بغيتي نجيب لكم في القصص الجاية. كان معكم المحقق، والحقائق غادي تكشف واحد تلو الآخر.